شوفوا معي عندي اليوم إلكن موهيتو بالليمون والنعناع بأطيب وصفة، بس كيف على ذوقكم. أول شي اللي بنحتاجه ليمون أخضر منشيله من الزوايد ونقطعه على 4 قطع. 3 قطع منن منقطعن، والقطعة الأخيرة رح نحتاج منها العصير. من ثم نعصر القطعة اللي خليناها، بعد هيك نمسح فيها تم الكاسة تبعنا اللي رح نستخدمها. كرمال نغطى بالسكر كرمال بس تعطي ديكور حلو وزينة للكاسة وتكون لامعة. بعد هيك بنحط معلقتين سكر صغار وقطع الليمون اللي قطعناها. بعدين بنجيب نعناعاتنا الفريش 4 أو 5 قطع، بنزقف عليهم مرة أو مرتين بس كرمال تطلع عندي النكهة والطعمة تبع النعناع. بعد هيك بنحطهم بالكاسة وبنزيد فوقن عصير الليمون. بعد هيك بهرسهم مظبوط لقطع الليمون والنعناع كرمال عندي السكر يدوب مع عصير الليمون. فينا طبعا نستخدم مدقة الدوم أو أي عصاية كانت عندكم. وهلأ نحتاج لمكعبات تلج، بحطهم عندي بكيس وبدقهم مظبوط لحتى يصيروا عندي ناعمين، بيعطي طعمة طيبة للموهيتو وبصير عندي مثل السلاش. وهلأ منضيف عندي التلج اللي طحناه لتم الكاسة. بنعمل شغلات حلوة صغيرة للديكور. وآخر شي بتضيف له المي الغازية وانتعش بس من المنظر. وهيك كوكتيلنا بكون جاهز. بتمنى الوصفة تكون عجبتكم وتستمتعوا انتوا عم تجربوها وانتعاشتين وهنا. بتمنى انه ما تنسوا تتابعوا صفحتي وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد، واعطونا لايك. عطنا لايك يا اخي، عطونا لايك يا اخي، عطنا لايك مش منطق يا اخوان، ترى مي بشهاده. انا والله العظيم ما معصب لي المقعد اشوف يا اخي، عطونا لايك يا اخي.